السلام عليكم، مساء الانوار les amis، ان شاء الله راكم كامل بخير. صبروني برك ندير ال renvoi. ها مقبل واحد ما عيط لي، انا يا حليت. صحاباتي مساء النور، ان شاء الله راكم كامل بخير. هيا اللي دخلت هنا ت partager، ربي يبارك. راني كي العادة جبت لكم ال solde، هذا اخر solde تاع ال manteau، وما عنديش quantité كبيرة، وما عندي لا في قسنطينه لا في البرج، عندي غير في سطيف. دوك نوري لكم واش راهو كاين واش دخل يا اخي. بصح انا مادامني جيت في نص السمانه راه كاين حاجة شابه. نبدا لكم، اللي دخلت هنا ت partager. هاي اول حاجه، اللي دخلت هنا ت partager وكثروا لي من les j'aime، les commentaires. نبغى قلوب، اللي تحبني تحط لي قلب. رجعي لنا التوصيل ولا مكان له. والله يا حبيبتي رانا نوصلوا، عندنا واحد 10 ايام ولا بدينا توصيل، بصح ما كتبتهاش باه نبعثو غير اللي كانوا déjà ي insister و. التوصيل رانا نديرو غير في الفايبر. شوفوا ما نجاوبوا لا ماسنجر لا واتساب لا حتى بلاصة واحدة اخرى، عندنا غير الفايبر. bon شوفوا حنبدا لكم. شوفوا هذا التريكو واش مليحة، كاين هذا القاصف تاعو، هذا مش طويل بصح هكداك و ça va طويل، يجي مع les jupes ومنا او معمرين ب les strass هذا، وفيه واحد 10 les couleurs، وفيه هنا معمر ب les strass، وكاين الطويل تاعو ودخل الطويل تاعو. صبروا نقيس لكم الطويل تاعو. هذا يا جماعة راهو قطن، قطن هذا تاعو شغل daim يهبل، يتلبس دوك، يتلبس في الربيع، يتلبس هذا يلبس شوية parce que je pense انا جاني شوية كبير صح يهبل. ها شوفوا واش مليح فيهم les strass. قولوا لي est-ce que راه يبان لكم ال live، قولوا لي لا راه يبان لكم باه نوري à l'aise. خي تعرفوني ما نحبش كي يعود ماهوش يبان. هذا التركاوات le prix تاعهم 180 الف، هادو تاع 300 و 400 normal. راكم تشوفوا فيهم daim وتوركا يهبلوا فيهم واحد 7 ولا les motifs. حبسوا شوفوا هادو هم deux motifs، واللي طويل هذا مش الطويلة، هذا القصير. شوف الطويل شوية طويل عليه، بصح هذا même اللي تلبسو مع la jupe والله يجيها روعه. شوفوا les strass الله يبارك، هاي السلعة تركيه تهبل. ها ماهيش خلاص تاع le prix هذا، هادو راهم تاع ترك. ها motif واحد اخر، شوفوا واش مليح. شوفوا قيسوه parce que كاين des motifs كيما هذا عريض او عريض، راكم تشوفوا فيه يجي مع la jupe يهبل. وكاينين اللي جايين من تحت شوية مجبودين ماهمش عراض بزاف، بصح les motifs خير ربي. même هذا le même كاين في القاصف، تما راهم les motifs ما شاء الله. دركا نوريكم ال manteau الباهي اللي دخل. bon انايا راني اليوم مانيش منظمة، فهمتوا؟ تما مانيش c'était pas prévu ندير live ولا، تما صبروا عليا كي نروح نطول عليكم شوي parce que يعني نجيب هذا ولا انا ن installer و في السلعة. شوف اللي قالوا لي تزيدي تجيبي، قلت لهم ما نزيدش سامحوني، زادت دخلت كوطه. ها vous imaginez que هذا il fait juste 2900 290 الف. شوف والله يبارك، شوف ما شاء الله. bon هذا par exemple يلبس من 42 48 برك. عندنا هذا في حتى 50، يا حنوريه لكم برك. هذا في 44. شوفوا فيه deux motifs هذا الموديل، فيه هذا اللي جاي في ال simple la poche تاعو جاية simple، ها ولا هذه تاعو تتنحى، هاي la fermeture تاعها هكذا. قلت لكم فيه 44. شوف 44 50 هذا الموديل. وكاين اللي la poche تاعو جاية هكذا. شوف. شوفوا، ما عنديش quantité كبيره، بصح كي نقول لكم ما عنديش quantité كبيره، 200 حبه وروح تما. الله غالب، على حساب les clientes تاوعي بزاف، الله يبارك، la page كبيره، ويجيونا كيعود هكذا l'affaire من ولايات واحد اخرين. معناتها demi-journée، والله ما تلحقش الوحده، ساعتين ما يقعد والو من هادو. ما كانش منها manteau تاع مليون ب 290 الف يقعد. هذه logiquement ما تصلحش يا جماعه. alors لا، اللي يجوني بعد يومين وثلاثة ويقولوا لي ها خلاص، ليه وقتها خلاص يا مدام؟ كيف ليه وقتها خلاص؟ هذا يخلص في ساعة تاهي. قلت لها هذاك partagيوني روح. ايوه، علاش نبانو من هي؟ علاش نبانو؟ ما كانش. كتشوفي. شوف شوف، المهم ال manteau هذا لا يستبدل ولا يرد. يعني قلتها لكم، solde كيما هذا، manteau كيما هذا لا يستبدل ولا يرد. راني ما نبدلو ما نقلبو. ال solde اللي solde solde صح كيما هذا راهو ما يتبدلش وما يتقلبش، parce que على بالي تجي كاين واحد la catégorie هكذا، تجي تضرب تدي ربعة خمسة هكذا على الحرارة، ومن بعد دي تقيس هذيك تجي تقلب لي. ما نقلبش. مرحبا بكم كامل. ويعني هادو راني نتفكر فيهم باك شغل كي ما نضلش نقولهم هنا كيعود الغاشي بزاف. الله غالب، ما تلوموش، راني نتعب انا على جالكم ثاني. كي نجيب هكذا حاجة ب le prix هذا راني نقدر نبيعها اكثر، بس والله على جالكم، تستاهلوا خير ربي. شوفوا لي هذا، هذا موديل جديد، هذا كاشمير موديل جديد ثاني، كيف كيف على marque référence هذيك المليح. شوف كيف كيف 290. شوفوا دنيا، اسمعي، هذا ما فيه ربعه les couleurs بركه. وال gris ها هو. هاي ال gris نشوف فيها. ايه، ها هو مشتور. والبيج ها هو. ça y est مشتور. شوف، خلينا sachet واحدة اخرى. شوفوا هذا وش مليح او لباسه. انا زعما سيت ال 42 على اساس ما تلبسش، بصح تلبس، يلبس ما شاء الله. ها شوفوا وش مليح، فيه deux couleurs. ها هما محطوطين، هذه. ايه، هذيك صح ما كانش. شو وش مليح، بس جاني كبير في الكتاب، 40 تجيني normal. شوفوا وش مليح، الله يبارك، واقف وحده. شوف شوف، الله يبارك la finition. هذا manteau cachemire، manteau cachemire، ماهوش veste classique ولا manteau. كاين اللي ما يحبوش la capuche منا، هذا راهو جاي ما هو له. هم déjà هذاك كتبت لكم حالينا. احكمي احكمي. شوفوا les couleurs يا جماعة واش مليح. حبيتي طيب. شوف. يوا مشيو مشيو يا ربي، مشيو يا ربي. جيبوا لي هذا، هذه ها les modèles. Ça y est. هذه بوك. اصبري، خلينا هاي تبدا من 44. هذه ما كانش، هذه c'est pas la peine نديرها، كاين غير ثلاث حبات ولا اربعه. عندي هادو les trois modèles. ça y est ça y est. قلنا هذا جاي beige بال marron، هذاك شغل هذاك ال marron اللي رايح لل rose. كاين هذا، شوفوا واش مليح. شوفوا la couleur واش باهي، 290. راني نعاود لكم باه ما تشوكيوش. كاين ال gris بالكحل وكاين الكحل بال gris، شوف هكذا، وكاين كحل بال gris. ها شوف، هذا يلبس يا جماعة 38 46، هذا les tailles تاعو 38 46. شوفوا راهم جايين وكل معكوسين الالوان، كي عاد deux couleurs يجيو الالوان معكوسين. ها هادو ثاني deux couleurs واحد اخرين، هذا معكوس كيما هذا وهو العكس، البيج هو اللي غالب. شوف les mêmes les deux couleurs نفسهم، بصح هذه بيج اكل، هذه marron اكل. ما الله يبارك. وكاين فيه les couleurs، وكاين واحد la couleur ما شاء الله. هذه لازم لها لبسه. اللي دخلت لهنا ت partager يا جماعه، على بالكم بلي كتلوني بال signal. شوفوا جماعه، شوفوا الله يبارك، ها لبستو. Classe. هذا راهو ماهوش تاع 290، هذا راه ماهوش تاع 290، هذا راهو تاع 500 وطلع الفوق. كي تجيو تشوفوا cachemire، cachemire ثقيل مليح. بسم الله. كاين تاع la capuche، واه يا عندي بزاف متابعاتي من الغرب، surtout سيدي بالعباس. راكم تشوفوا bien cachemire تاع les manteaux تاعك وكل يديروا الحبة. لا ma chérie، لا ولا ولا. هذه الماركة يخدموا فيها الجزائر وكل حبيبتي، ماشي غير انا اللي نخدمها. على بالك باينين اللي يخدموا هكذا ال manteau هذا الباهي ومنا باينين des ateliers كبار الله يبارك ما شاء الله، ماركاتهم باينين 4 ولا 5. الجزائر كل تبيعها، كاين اللي يبيعها ب1,000,000، كاين اللي يبيعها ب500، كاين اللي يبيعها انا ب290. وهذا انا نتحداك ولا يدير يجيب لك عام، يجيب لك عام ثاني. حنا العرب ما يستحفظوش، حتى ال sac، ال sac يلعب، بنك يلعب، الطيشي برك، الغسيل تغسلو برك. Normalement ديو عند حنقول لكم ال dressing تديو تغسلو عند وين normalement يتغسل، يا باينة بلي يفزد لكم. Sinon حنا انا تاوعنا اللي نلبسو فيهم حنا مليح، يحكموا وقتهم. هذا ال manteau ما كانش ni في قسنطينه ni في برج بوعريريج، سامحوني والله ما كاين quantité كبيرة باه نزيد نبعث منا ومنا. الله غالب. ها هم هذا شوف هنا، هذا فيه deux couleurs. ها شوف ال noir وهذا la couleur. احكم شوف نقيسها. الى عاد هذا manteau تاع 290، هذا normalement ب 290 زانتفوري تشريوه. شوف شوف والله يبارك. شوف ما كانش ليكات راهي ب 300 ب 400. شوفوا سلعة الصيف اللي راهي داخله، واش راهي داخله غالية. تيرو والله غير رانا نسيو ال maximum نشريو الحاجة ال bon prix، وربي باقي يستر ان شاء الله. شوف هذا هكذا اللي تحب تنحي له هذا تاعو يتنح. هذا قلت لكم فيه كحل، وهذا وش هو اللون الغالب راهو هذا، هذا راهو اللون الغالب. شوفوا كاين هذا ثاني، ها فيه la capuche. هذا لبستو بلا ما نلبسوه. هذا فيه حتى 48 42 48. بصح والله نقيس لكم حبه هاي. واحدة ما كانش في قسنطينه يا جماعة سامحوني، وما كانش في البرج. هادو قلت لكم والله ما quantité كبيرة بزاف باش نهبط منهم. يا ربي جهدنا يكملوه هنا. شوفوا الله يبارك. شوف هذا جاي تكوتي تقفل ما شاء الله، لبستو تحفة. كيف كيف فيه la capuche. كاين ثاني موديل يهبل، ها هذا petite taille. هذا petite taille. شوفوا 46 تاعو تلبس بالك 44 ولا طوال. شوفوا تحت الركبة هادو طوال ومن لورا matelassé. وهذه démontable اللي تحب تلبسو sans capuche. شوف هذا فيه 40 46 بصح 6 تاعو 4 تما ما تلبسش bien، ما يلبسش مليح. شوف الله يبارك كامل مكمول ما شاء الله. هذا ال manteau عندنا هذا الموديل زاد دخل تاع 250 فيرساتشي. هذا بزاف جاو يحوسوا عليه. شوفوا تاع les poches، شوف 250 mille. شوفوا لي شحال مليح. شوف la capuche تاعو جاية هكذا. هذا وكاين l'autre modèle ثاني زاد دخل. هذا شوف 250 mille. ها. ولا في الاحلام. راني نقول لكم السعر ولا في الاحلام. ها شوفوا هذيك التحفة وهذاك البهاء، فيه ثاني la capuche. وكاين تاع ديور وكاين تاع جاكوار. كاينين هادو راهم، كاين اللي يحبسوا في 48 وكاين اللي يحبسوا في 50. كيما تاع جاكوار هادي راهي تحبس في 50. راح نقيس لكم ما نقيش 46 44. معليش غادي نقيس وحده كبيرة وخلاص. واش ندير؟ شوف هادي باه تشوفوا الموديل بركا، parce que هادي كبيرة شوية. هادو يبداو من 42 وروح. ها شوفوا شوفوا الله يبارك لبستها واش مليحة. شوفوا 250 mille. وكاين les strass معمر ب les strass كحل تما في الصح راهي ابها بزاف. ما هنا عندك كيما راكي لابسه اللي كات. اي oui عاودي ال live برك، قاسني la peinture. عاودي ال live برك تلقيني درت القصيرة، درت القصيرة ودرت الطويلة اللي راني لابستها. هادو ب180 جايين في شغل daim هكذا، واحد القطن يهبل. يتلبسوا دوك، يتلبسوا في الربيع ما شاء الله. نقفل على 5:30. بالسيف لحقت على live، والله نحضر ال live غير باه نشوفك. ربي يحفظك اختي، مرحبا بك، مرحبا بك، soyez les bienvenus. واش غنزيد لكم؟ مازالت وحده تاع ديور. هذه شوف هذه جاية في ال simple، فيها ديور هنا وفيها من l'arrière هذه الديور الكبيرة. ثاني لبستها حطه وصاي. شوف وشوفوا التريكو كيما راني لابسه. هذا هو ال motif الفرشة، les motifs الاخرين تحفة فيهم les strass ما شاء الله. شوفوا هذه فيه ديور هنا وفيها ديور من هنا، لبستها تحفة. عندي tricot، même tricot تاع 140 زاد دخل الله يبارك ما شاء الله دخل. شوفوا كاين خير ربي تاع ال solde اللي كان كاين solde وكل راهو زاد دخل. دوك نزيد نوريكم. شوفوا même العباية اللي خلاصت اكل تاع 300 راهي زادت دخلت. شوفوا شوف هذا الموديل زاد دخل هكذا وفي ال argenté. شوف فيه les tailles حتى من ال sept، sept لبس 54 ولا اكثر. كاين الموديل هذا ها انت حطيت معطيه لي بنوريها طول من بعد نعلقها. شوف كاين موديل يو، شوف زادوا دخلوا les modèles يهبلوا. هادو تاع 300. كاين هذا شوفوا لبستهم يخيل بالكم لبستهم كيفاش. وكاين هذا الله اكبر، شوفوا واش ثقيل هذا لي بازي تاع 450. هذا والله ما نهزو، هذا على بالهم اللي تجي تشريه ديك، على بالها شكون اللي جاية تشريه. وكاين هادو اللي فيهم حتى 8 XL ثاني راهم كاينين. ها شوف هما كانوا 320 نخلطوهم مع هادو على 300. هاي هادو ثاني ب 300. شفاو نتوما كيما هاد العباية كل راهي 300. اسمعوا كاين حتى 8 XL كيما هادي اي 7 XL. تما تلبس grande taille ومليحه للجامع رمضان منا. واش عطيت لك كل هاكي باش شوفوا الموديل هذا ثاني زاد دخل ما شاء الله. هذه واحدة ceinture فيها مش مليح، زيدي هاتي. وكاينه هذه وريتها لكم في l'argenté وها كاينه في ال doré. الله يبارك ما شاء الله. وريتها لكم في ال doré série واحدة اخرى doré. المهم كاينه ثاني في l'argenté. شوفوا، راني راح نحي هكذا نوريكم خفيف خفيف. شوف ال manteau، الله يبارك، ها مش راه عندي خير ربي. ها وشي هو هذاك هو يخلص ب 290، يخلص. هذه كيما اللي جبتها السمانه اللي فاتت تاع 170 الف، راهي زاد دخلت وفيها les couleurs. شوفوا واش مليح، شوفوا 170 جاية في ال peau de chameau. تما هذه تتلبس تاني في الربيع منا bien. هذه تاع 140 ثاني راهي كاينه، فيها les tailles من 44، من 42، تلبس 42 حتى ل 50. ها كاين موديلات جدد دخلوا. هذه ثاني تاع 140، هذه ب 250، فيها 4 5 XL برك. التريكو والله يبارك ما شاء الله، هذا الصوف كامل هذا راه ب 180. كاين ال grande taille ما شاء الله، يلبسوا ما شاء الله. والبونطالون ثاني زاد دخلوا الوان جديدة كيما هذا. ايه ودخل la toile، بصح la toile دخلنا غير في البيج اللي نقول لهم. ايه دخل غير في ال beige la toile، فيه حتى 58، هذا لل 54. الجينز كامل الله يبارك، l'essentiel دخل السروال ثاني même ال jean. وهذه ثاني راهي كاينه خير ربي، ونوريكم راهي كاينه سلعه ما شاء الله. هذا واش خرجنا برك، sinon راه كاين، تسمى راه كاين. ايه هذه كل جلابه، الجلابه ما شاء الله ثاني راهي كاينه خير ربي، ها ما تخلصش. وشي على 250 الف باينة بلي تخلص. شوفوا الله يبارك، même هذيك تاع 170 راهي كاينه. مرحبا بكم. heureusement رانا وين نحطو وين الله يبارك. شوفوا تاع 300 الف هذيك ثاني راهو كاين، حتى اللي ما نزلت ما خرجتهمش خلاص موديلات. شوف في ال gris الالوان ما شاء الله. هذه تاع 140 ثاني راهي كاينه. ها ليه راكم تشوفوا فيها ال manteau ثاني راهو كاين ما شاء الله. تريكو كيما راني لابسه ثاني راه خير ربي. مرحبا بكم، قلت لكم كاين بزاف les motifs. شوف في بزاف les motifs، كل motif كيفاه، و les mêmes motifs اللي جايين في القصير كاين في الطويل. كل motif كيفاه. الطويل تاعو ماشي هنا، الطويل تاعو والله مازلنا ما حليناهش. ها هذا كيما راني لابساتو، هذا موتيفات واحد اخرين. شوفوا واش مليح، شوفوا حسوا هكذا، شوفوا كيفاه يبان الكتان تاعو بلي يهبل، جايك شغل daim يتلبس دوك، يتلبس في الصيف في الربيع ما شاء الله. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. خلاص دوكا normalement نسرحكم. هاني وريت لكم واش كاين واش كتب ربي. هاي منولا راني من الزبونات القادمات ان شاء الله. اليوم ما درتش هديه، لا كل سمانه ندير لكم. سعر التريكو اللي لابساتو 180 الف، سوا القصير سوا الطويل. شوفوا كاينه السلعة هذه او كل في البرج، غير ال manteau برك، sinon كلش كاين. كاين هذه الجلابه هذه الحق لا اله الا الله محمد رسول الله نتاع 250. كاين هذه، كاين هذه اكل تاع 300، هذه كاملة تاع سوا تاع القطيفه سوا هذه تاع ال huit XL. كاين هادو تاع 140 mille. كاين تريكو هذا تاع 140 الف. شوف هذا راني جبت منه، هذا تاع هذا ب 200، هذا تاع القطني هذا. وثاني هذا تاع هذا ثاني راهو coton الله يبارك ما شاء الله. ها وهذا تاع 140 ثاني راهو كاين ثم، وهذا راهو كاين ثم اللي راني لابسه كيفو ثاني طويل واللي ماهوش طويل. زيدو طاحت عليا ال manteau برك اللي ما كانش ثم، sinon كلش كاين ثم، كلش راهو كاين. و même في قسنطينه، même في قسنطينه. وتشوفوا الله يبارك عباية دبي اللي دخلت. خلي المهم شنو نقول لكم جماعة، مرحبا بكم كامل عندنا. هذا والله ما وريته لكم، على بالي تاوشوا عليه. الله اكبر، شوفوا شوفوا فواه نعلقوا به يبان. شوف ال manteau، والله ما وريت لكم كلش. ها شوف تاع 290. شوفوا شوفوا، الله الله يا ربي. شوف هذا مش دايرين، بصح déjà دي 48، يكون 42، 48 ولا 44، 50، وحده فيهم. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الله يبارك. l'ensemble تاع 200 mille ثاني راهو ما شاء الله. راني درت لكم اللبسه تاعو واش باهيه. المهم يا جماعة مرحبا بكم كامل عندنا، رانا نحلو غدوه ان شاء الله، نحلو على 9:30 بربي ان شاء الله، نحلو على 9:30 ونسكرو على 5:30 يا اخي. نحلو على 9، شوفوا كيفاه راني بلا peinture، نحلو على 9:30 ونسكرو على 5:30. شفاو رانا نحلو على 9:30 ونسكرو على 5:30، 5:30 نسكرو تما غير ما كان اللي يجيونا بعد 5:30. على بالي بلي الله غالب كاين لي راجلها يخدم والله هي تخدم والله يجيو من بعد 4:30 و5:30، بصح الله غالب حنا ثاني كل بنات يروحوا تما الله غالب، ماذا بينا نزيدو بصح الله غالب. ما عنديش التوصيل في ال manteau direct، هي قلت لهم هي ولا ما كانش ال manteau لا يستبدل ولا يرد، اللي تديه ما تعاودش تقلبولي، تقيس هنا بعقلها، كاين وين تقيس، كاين كلش. المهم ال solde ما يتبدلش وما يتقلبش. ورينا بيجامات، ما خدموش بيجامات. خلاص المهم شوفوا في البرجانه في الدخلة تاع الكوشة، الفيلا الاولى اللي تدخل للكوشه منين كاين statue اللي هز المفتاح، وفي سطيف رانا في عين مزابي في لانغار مقابلين الحمام تاع الشياب، او يا كاري قدامنا الفرود والطاكسي طالعه لي تجيب لينا sens interdit، وال tramway juste نهبطو نلقاوه l'arrêt تاع جبل بوطالب. وفي قسنطينه رانا مقابلين مسجد الريان في النوفيل ثاني، راه كاين هذه السلعة اكل، العباية، الجلابه، هذا تريكو، هذوك les gilets تاع les dames تاع 140 تاع 250. المهم راهو كاين، ما كاينش غير ال manteau في البرج قسنطينه. والسلام عليكم.